اللهم ابطل كل عين، اللهم ابطل كل عين حاسدة، اللهم ابطل كل عين تريد زوال النعم، اللهم ابطل كل عين تريد زوال النعم، اللهم ابطل كل عين، اللهم ابطل كل عين نظرت وما بركت، اللهم ابطل كل عين، اللهم ابطل كل عين واصفة، اللهم ابطل كل عين واصفة، اللهم ابطل كل عين نظرت وما بركت، اللهم ابطل كل عين نظرت وما بركت، اللهم ابطل كل عين، اللهم ابطل كل عين تريد زوال النعم، اللهم ابطل كل عين نظرت وما بركت، اللهم ابطل كل عين نظرت وما بركت، اللهم ابطل كل عين أصابت العقول، اللهم ابطل كل عين أصابت العقول، اللهم ابطل كل عين، اللهم ابطل كل عين، اللهم ابطل كل عين واصفة، اللهم ابطل كل عين تركزت في العقل، اللهم ابطل كل عين تركزت في العقل، اللهم ابطل كل عين تركزت في العقل وتسببت في تمريض الجسد، وتسببت في تمريض الجسد، وتسببت في تمريض الجسد، اللهم ابطل كل عين، اللهم ابطل كل عين تعجبت وأوجعت، اللهم ابطل كل عين أصابت العقول وتسببت في تمريض الأجساد، وتسببت في تمريض الأجساد، اللهم ابطل كل عين تركزت في العقل وتسببت في كل شيء، وتسببت في تعطيل كل شيء، اللهم ابطل كل عين عطلت كل شيء، اللهم ابطل كل عين عطلت كل شيء، عطلت كل شيء، اللهم ابطل كل عين أصابت العقول، اللهم ابطل كل عين أصابت العقول طوال سنين طوال، أصابت العقول سنين طوال، اللهم برد حرها في الأجساد، اللهم برد كل حرها في الأجساد، اللهم برد حرها في الأجساد، اللهم برد حرها في الأجساد، اللهم شتت حرها، اللهم شتت أطارها في الأجساد، اللهم شتت أطارها في الأجساد، اللهم ابطل كل عين أصابت كل شيء، اللهم ابطل كل عين أصابت كل شيء، اللهم ابطل كل عين تسببت في صداع الجسد، اللهم ابطل كل عين تسببت في الهموم والغموم، اللهم ابطل كل عين تسببت في الهموم والغموم، تسببت في الهموم والغموم، اللهم ابطل كل عين، اللهم ابطل كل عين، اللهم ابطل كل عين تسببت في تضييق الصدور،
اللهم ابطل كل عين تسببت في الأحزان، اللهم ابطل كل عين تسببت في الأحزان، اللهم ابطل كل عين تسببت في الأحزان والهموم والغموم، اللهم ابطل كل عين حاصدة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم، وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين، وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم، وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما، وآتيناهم ملكا عظيما، وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.